بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ما شاء الله. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ما شاء الله. سبحان الله. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ما شاء الله. فتعالى فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلهًا آخر. ما شاء الله. سبحان الله. بارك الله في عمرك. ومن يدع مع الله إلهًا ما شاء الله. آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. ما شاء الله. إنه لا يفلح الكافرون. ما شاء الله. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى اللهم زد وزد يعيش إنه يعلم الجهر وما يخفى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما